عارف لما تاخد بونبوني هولز كده وتحس ان النفس ساقع؟ يلا بينا نجرب. جبنا النوز ستارتر كيت، ده الاسم اللي مكتوب عليها، لكن هي موجوده اونلاين باسامي كتير. هتلاقيها مكتوب عليها منع الشخير، هتلاقي مكتوب عليها موسع الجيوب الانفيه، حاجات كتير. خلينا نشوف هي عباره عن ايه. نفتح بسم الله، بنلاقي جوه الخمس قطع دول هم عباره عن 4 قطع ب4 مقاسات حسب حجم المناخير بتاعتك، وفي هنا قطعه بنستعملها في تثبيت القطع المغناطيسيه على المناخير. طيب اللي انا فهمته من المنتج ده ان هو عباره عن شيتس. الشيتس دي يا جماعه فيها مغناطيس تلزق على المناخير من هنا ومن هنا من الناحيتين، وفيها مغناطيس بيتشد مع المغناطيس اللي في القطعه الكبيره فيفتح المناخير عشان يوسع الدوره بتاعه التنفس. هل الكلام ده فعلا بيحصل ولا لا؟ تعال نشوف. المفروض ان المنتج بيجي معاه 30 غيار، دول كده 15 واحد تقريبا. تعال كده نتاكد. بسم الله، دول 30، دول كده 15 غيار وزيهم الناحيه الثانيه، يبقى دول 30 غيار. تستعمل كل يوم 2، تلزق 2 مع 2 عشان تستعمل الجهاز. هنا مع الكتالوج بتاعه او النشره بتاعته بتشرح لك بالتفاصيل ازاي تعمل ده. بيقول لك في الاول نظف المكان بتاع المناخير كويس، وبعدين نشفه تماما عشان ما يبقاش فيه اي سوائل تخلي اللزق يفك، وبعدين تحط المغناطيس، وبعدين تحط الجهاز نفسه. تعال نجرب، يلا بينا. بسم الله. نقلع النضاره، النبي احلى من غير النضاره. طيب بنعمل ايه؟ بنجيب الجهاز ده فيه هنا قطعه مغناطيس اهي، قطعه مغناطيس، وهنا برضو هتلاقي فيه مغناطيس اهو بيمسكوا في بعض بقوه فعلا اهو. طيب هنعمل ايه دلوقتي؟ هنشيل دي كده عشان تلزق هنا بالمنظر ده، وبعدين نحاول ان احنا نلزقها هنا على المناخير. احنا ممكن نلزقها بايدينا الحقيقه وما نستعملش دي خالص، بس اوكي ماشي. تعال نجرب الثانيه، نفكها الاول ونثبت الناحيه الثانيه. مضايقاني. طيب هنا في احجام تقريبا، هجيب اكبر واحد. انا مناخيري كبيره. مناخيري؟ مناخير مين يا ام مناخير كبيره؟ ونشوف هيحصل ايه. في فرق يعني، خليني كده اشيلها نحطها تاني. حاسس ان في فرق بس بسيط قوي، يعني هو سبب ما وانا حاططها حاسس ان الهواء نقي اكتر، مش عارف، او حاسه ساقع. عارف لما تاخد بونبوني هولز كده وتحس ان النفس ساقع شويه، بتحس ان نفس اريح. مش عارف يعني، حقيقي مش عارف. هل لو حد عنده جيوب انفيه مثلا هتحل له المشكله ان هيحس بالايفكت بتاعها بشكل اكبر بكتير، ولا برضه هيحس ان الايفكت ضعيف؟ هي ما بتفتحش. حاول مثلا نضيق دي شويه بحيث نخليها ابعد فتشد اكتر. حقيقي مش عارف يعني. انا اميل ان انا اقول ان المنتج فيستك الحقيقه، يعني اميل ان انا اقول ان هو اي كلام. مش حاسس بايفكت ضخم يعني، حتى لو هو في ايفكت او في تاثير مش ضخم يعني. اهو انا من غيره اهو حاسس ان هو الفرق ايه يعني، 1% مثلا، 5%، مفيش فرق ضخم الحقيقه بصراحه. فيعني ده غير طبعا انت لو ماشي في الشارع هيبقى شكلك ظريف جدا الاختراع ده. يعني بصراحه المنتج ده فيستك. ما تنسوش تعملوا لنا لايك وفولو او سبسكرايب، وتقول لنا في الكومنتات لو عايزنا نجرب اي منتج تاني غير ده اكتبه لنا واحنا هنجيبه ونصوره عشان خاطرك. اشوفك الفيديو الجاي. سلام عليكم.